Cheers. رح بلش هلا ال game من اولها، Resident Evil 3 النازلة، remake ل Resident Evil القديمة. Story customize has been added، change your character. انا already عملت customize، طبعا ما لعبت اللعبة هاي اول مرة، بس عملتها الاشكال تاعتهم. Load the game، لسه مش مبلش، ما في اشي عندي، راح ابلش ب continue I think. لا، okay، new game. خلينا نلعب standard انا بقول، عشان الامور تكون طيبة. راح استنى دقيقة وابلش، عشان بدي يفوت من اول live يقدر يفوت من اول live، واللي بحب يعمل share لاصحابه يا welcome، يعني بنورني هو واصحابه. ويلا. خلينا نبلش يا كبير. Standard، روح طالع. This pandemic has spread faster than any disease in modern history. Angry mobs roam the city, burning buildings. Authorities are bracing for more rioting tonight. He was knocked unconscious. A citywide emergency has been declared. The CDC has quarantined the lower Midwestern region Officials of the can't U.S. say. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella. يو. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us. حياتي حياتي. هذه شكلها حبيبة ليون. والله بلشت اللعبة. طيب احنا بالغرفة وهي بمشي. طبعا اكيد فيش اسلحة من اولها. لا فيش اسلحة. والجليات مجلية. هلا والله. بس الجرافيك كثير محسنينها. هاي اوبا، استر عليك. لا، اوه احي، بلشت تتحول. لا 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 لا. اخس. يا حبيبي. انا محلك بطخ حالي صراحة، يعني مش غلط، طخي طخي. الله يرحمك. انا هذا الصح برضو شايف. ايه طلعت تحلم. Gets worse every night. Yes, gets worse every night. هات لنشوف شو صورة الكلب تاعها. والله جد. طيب What's going on out there? بس جد الجرافيك كثير حلو، بس لاعبين بالتصوير كثير، يعني حاسس انها اكثر Resident Evil راح تلعب. يا رب ما تتحول الى زومبي، مش ناقصنا لانه ضوي الضوء. ضوي، يا رب ما تتحولي. لا ما تحولت. صبح صبح. يا احلى صباح. يلا صباح الزومبي. اوه هلا بلش اللعب. طيب في شي هون، نروح على الغرفة اللي بعدها. بدنا نرد على التليفون. وين التليفون؟ وهي التليفون. All right, I'm coming. ردي. Hello? Jill, are you okay? Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. You gotta get out of there right now. All right, let me grab my... يا الحبيب مين هذا؟ What? ولك هذا بموتش لو تطخيه ببازوكا بنزلش. مش شايف المنظر؟ تلعبونيش من هون بالله عليك، ما تلعبوني من هون. اذا هيك اول لعبه بدي اسكرها من اولها. لا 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 بتمزحوا، لعبوني يا بي. طب فيش مسدس هون ولا هون؟ سكري. ايوه مسدس بدنا، حتى مسدس على الفاضي. هات بازوكا، اي اشي اي اشي. نط من الشباك. والله لا، والله لا طلعك من الشباك. اطلعي يلا شلفي. خشي من هون، هون مسكر. خشي خشي. مسدس ما مسدس، فيش اشي. خوذة. شلف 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 يا زلمة، وحد الله يا زلمة، بس شيل عني يا حياتي. ايوه اسحب اسحب، ولك اسحب، ولك تخسريناش ال game من اولها. يقطع شرك. بس شو هذا اللي بايدها؟ ما فهمتش. لسه بتطلع وراها. شلفي شلفي هون. يلعن تبا. ولك امشي خلصينا، مش وقتك هسه. عالدرج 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 يا زلمة. هذا مبدئيا لازم تحطوه مع مارفل، انا حاسس. طب ايش اسوي انا يعني؟ هي بتقدر تعمل اشي غير انها تركض؟ ولا كسيح، الله يقطع شرك. اهربي اهربي، افتحي. طيب الحمد لله، بس الحمد لله. ما عمره كان بداية لعبة Resident Evil زي هيك، دايما ببلشوا بالهداوة، شوي شوي بيرفعوا ال level. ما تبلشوا هيك من اولها يعني اللي مسويها انسى، فيلم رعب حياته. بالله عليك. طب تعال ساعدني. You okay? بالله عليك. هذا منظر وحدة. Okay. But right now it's got a hard on for the only راح two stars امسكت left يا in زلمة. town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are. انسى، بتمشى قاعد، ولك شايف الناس بتركض، قاعد انت قاعد تتمشى، يقطع شرك. So fast. I don't know. One fucked up thing always leads طب to انت another. اركضي خلصينا. It's like Arklay on steroids. يستر عليك، يطلع لنا هلا واحد ياكلنا. Hey! Hey, wait! Down here! ايوه، واخيرا شغلوا لي كبسة الركض، مع انه شايف على الفاضي، بس ما علينا. How could this many people be infected? خش علي بالزومبي. Here they come! يلا الله يرحمك، موت يا زلمة، انا اصلا قرفان منك. ايه حياتي حياتي كلنا هوا. اركضي اركضي اركضي، يستر عليك، اركضي، خشي جوا. على الفاضي حبيبي، على الفاضي. Door behind you, go! ابلعوه ابلعوه، اقتليه، انا محلك Don't think بقتله. about it. We're gonna make a run for it. Come on, Jill. We know how this ends. No, I don't. Are we still a team? Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go! حياتي. I'm sorry, Brad. ولا لا sorry ولا بطيخ يا حبيبي. اها، Sorry. هيك الشغل الصح. هلا بلشت اللعبة. تعال جاي ولا تعال جاي. خلص خلص. لا هدول كتار والله، ضايل معي طلقتين لازم اشلل. طب شو اسوي انا هلا؟ يعني الباص بدخلني مثلا ولا لازم اطلع من هون؟ ايوه حياتي، خليك جوا، خليك جوا بباص المدرسة. حسيت في اشي هون بتاخد. لا سكري، سكري الباب، سكري الباب. Parking garage. Got it. يا Are you حبيبي all right? يستر عليك تكون all right. Come any closer! Hey, come on. There's a تتحولش helicopter waiting المهم. to take you to safety. What safety? I'm not going out there! والله معك حق، انا لو محلك بسكر علي الباب. فوت فوت، سكر الباب، سكر الباب، وك سكر الباب على حالك. الله يستر عليك، سكر الباب على حالك، مش ناقصة. ايه لازم افوت هون. Sir, what's your name? I can't just leave you behind. It's Dario Rosso. And yeah, right. You just want to steal my safe house. Get your own, Missy. Missy? بعرف شو يعني Missy. يلا بتخوفش. هلا ما خوفني غير هذاك الكبير اول لعبة يا باي. حياتي. يستر عليك. استني، في حدا وراكي؟ لا. طيب خلينا نقتل واحد والثاني بنمشي عنه. ايه ايه ولك يستر عليك. شلفي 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 على المصعد، على المصعد، على المصعد. ولك خلص فوتي. ايوه شلوط. لا تمزح. لا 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 لا، كل شيء لهذا. ولك شلفي ايه ولك خلصي، ولك خلصي. It's my turn, bitch. لا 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 اصبر عليك. ايش شو اسوي؟ hold. طيب يلا hold. ايوه هيك اللعب الصح. كلنا هوا. بطلت تتنفس. حياتي ولك شلفي تحركي. ايش بتخلوني ازحف على الارض؟ اجا ليون؟ اجا ليون ولا مين؟ اها زلمة ليون والله وحش. قلت لكم بده بازوكا من اول. Hey, easy lady, I got you. Who are you? What are you doing? Name's Carlos, and I'm saving you. كارلوس مغيرين اسم. يا هلا بكارلوس زلمتي. I think we're in the clear. Hope so. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe. I'm fine. Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around. Oh, والله dipshit. Hey, what do you know about that monster? كان أخوه بالمدرسة. Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man? No thanks. He's all yours. أقل إشي he's all yours. I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, you don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on. It's this way. يلا روح طالع يا كبير. طب لعبوني بالشب تلعبوني بالبنات، مش عارف عنهم يعني. شكله زي دائما بيعملوها mix، مرة شب مرة بنت، مرة شب مرة بنت. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. ايه ماله بتطلع. You didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. ليش بحكي زي I am الروس هذا؟ UBCS platoon leader Mikhail. روسي هذا. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. أنا مش شايف غير واحد. وين my men؟ All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. طيب معي سكينة، معي مسدس Head up to street رقم level. 4. You'll find سكينة supplies أشوف there. تقدر تضربي؟ لا بتقدرش تضرب. تقدر تخيف، تقدرش تطخ. طب حياتي الله يسعدك يا رب. كنا هوا. اها هيك صار تقدر تضرب سكينة. طيب تمام، الأمور لوز لهلا. فيش اشي هون، فيش اشي هون. بس يعني مش عارف. ايوه طيب ان شاء الله خير. يا اخوان بديش ورق، انا بدي طلق. إيه. اذا على الورق معبى ورق. Shotgun، بازوكا، اشي زي هيك. زبطوني. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy طيب that. Let's do copy this that. fast. ايوه تزويدات الروح هي هي، بغيروهاش كل الاجزاء. حلو، هذا بصنع منه الطلق. هاتوا كمان واحدة هيك، مزبطيني انتو. اشوف بس بقدر اخلطهم مع بعض. لا لازم اجيب اشي تاني. هذا البارود لازم اجيب طلق فاضي بعبيهم فيه. بس ايش؟ انتوا فاهمين؟ هاي خزنة بدي مفتاح عشان افتحها، و فيش معي اشي للأسف يعني. طيب برضو ورق. طب فيش ضوء معك؟ هبلة انتي، هبلة تطلعي فيك zombies وقصص وفيش معك ضوء؟ حياتي kite مش عارف شو هو بروز. طيب معيش اشي لإلك. هاي بدها جواهر ولا ايش، والله ما نعرف شو بدها. It almost looks like I could get this working if I plug in the right. هاي اول save. يلا nice، سيفت. وهذا الصندوق اللي بخبي فيه الشغلات. والله في اشياء. شو هاد؟ ايه كني ماخذ ال version اللي فيها اسلحة سفاحة. والله لا كيف. يسلموا ايديك حسون، معطيني ال version اللي فيها اسلحة سفاحة. Recovery coin، iron defense coin. طيب اشوف بالله اذا جد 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 بس واقطع اسلحة سفاحة. حلو، two slots زيادة، كمان two slots زيادة. ولك انت وحش حسون، زبطني. هات ايش هذا ما بعرف، بس شكله رشاش عليم الله. بازوكا. خلص ال game يا كبير، عطيها. ايش هذا؟ والبازوكا كيف بدي احطها؟ بدي احطها بدل اشي. Equip. بدي احطها بدل المسدس. اوه خلص. ايه أوه. أوه. روح يا كبير طالع. انا هيك شو بكيف. هات save كمان مرة على نفس ال save بس واقطع. روح هلا بروح وقلبي حامي. تعالوا لعندي جاي. تعال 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 بس. ايش space؟ والله بزيح. طب حلو. هون فيش اشي، فيش اشي شكله هون. طيب حلو. في طلق. مش ضروري يا سيدي، بديش طلق حاليا، مش ضروري. ايه في واحد تاني. يا زلمة كل هذا وما متت؟ اتقي الله يا زلمة، المفروض بطلقة تموت. شو في هون؟ لا بديش اطلع، بدي اشوف شو في هون بالاول. زبالة، مليش بالزبالة. اطلعي. طب ما فتحش. طب هات اشي تاني، هات هذا. ايه على الفاضي. شو هذا؟ طب اقول لك بلاش، طلعي لي البازوكا. ايه ولك فقعته للباب. كل هذا بفتحش يا حبيبي. هذا انسى باب ضد كل اشي. موت موت موت. والله انتو منظركم هيك بيستاهل شو؟ بيستاهل بازوكا. تعالوا جاي، تعال جاي، تعال بس بس. لا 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 يستر عليكم، منيح متت. روح تيها كبير. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. ايه ما تشتميش، ده انت بنت، عيب الكلام ده. طب معيش اشي لإلها يعني، السكينة بتزبط؟ طيب هذا بزبط؟ برضو لا. طب شو اسوي انا هلا؟ اطخك؟ اطخك؟ على الفاضي. جيبي لي المفك، وين المفك؟ حياتي يا حياتي، يستر عليكم. مسافة مسافة، ما حداش يقرب. قرف اللي يقرفك على هيك منظر. انزل انزل، شكله تحت الوضع. استنى شو بركي في اشي هون. والله هي في اشي. لا هذا غماز طلع. حلو. طب هاي بقدر اعملهم combine، ليش بشوي ما رضي؟ طب لازم يكون معك ضوء، انت هبلة بتطلعي هيك بدون ضوء. حياتي بدي مفتاح؟ طب شو في على الجهة الثانية؟ أنا هيك تحيرت، أروح من هون ولا من هناك؟ يلا صرنا داخلين. بدي احطهم مع بعض، بنحطوش مع بعض. طيب طول المسدس عبي لي اياه. طيب بدي مكان اسيف واحط ال backup تاعي. يستر عليك. فيش حدا. هي معها ضوء. والله في طلق باللعبة. في Resident Evil 7 لما لعبتها يا حبيبي بتقول مشان الله اعطوني طلقة. طب انا في مكان ما رحته، انا حاسس من هون التكملة، فلازم ارجع اشوف شو في هناك. بلاش اكون مضيع اشي علي، بس يا رب ما يطلع اشي حقير. طيب خليني اشوف سريع، برد برجع هون. هون هون فوق الدرج هذا ما طلعت. العادة هاي بتنطخ، بقول والله بتذكر انها بتنطخ. روح combine. ايه ايه مت يا حيوان مت. فيش وسع عندي لإلها. ما بقولكم بدي مكان اسيف في، بكون زي اشي بحط فيه اسلحتي. طب في تكملة من هون وفي تكملة من هناك، انا من وين اكمل؟ طيب هذا اشوف، انا اجيت هون وكنت قبل شوي هون. طب انا اروح من هون ولا اروح من هون؟ Great. طب راح انزل من هون، بنشوف كيف بتلف فينا الدنيا. بما إني نزلت السلم سهل اطلع. هاي يستر عليك، زود روحها. اها زودت روحها. خلص استوعبت، انا هون رجعت وين ما كنت، فلازم ارجع من هناك هلا. لا المشكلة اني طخيت على ال box، انا ما طخيتش على البرميل. يا باي منهم. اعمل له combine وهات الطلق. Thank you. معناته طريقي هلا من هناك. دي مكان لل save بس. هاي الخزنة ال password تاعها ما اتوقعش انه معي، هات اتأكد معي. Files. طيب استنى اشوف العناوين. Owner. طيب اشوف هون، لا فيش. شوف هون فيش، شوف هون فيش، فيش. معناته هاي برجع لها بعدين. روح يا كبير يلا. هلا اللعب بلش. دقيقة بس اشوف على ال map. رجعوني هون. ليش بس المنطقة اللي بفوتها اللي بقدر اشوفها على ال map هون؟ طيب مبدئيا خلينا نبلش من هذا الباب، ولا اقول لك خلينا نبلش. نزلت من هون اخر اشي على الشمال، اشوف هون في اشي. مين هاد؟ فيش حدا غيره. ايوه مت يا حيوان. والله معيش وسع. برضو معيش وسع. لا معاي طلع. اوه save اخيرا. طب استنوا بس خليني افضي. فيش تزويدات روحوا. هيهم. Okay خليني اخذهم. ايش هاي؟ كارتينج. شو هاي؟ طب كيف بدي اعملها view؟ Okay بدل هاي، هاي خليها store. هات شوف شو هاي. هاي تاني save. هون ضل اشي؟ لا. طيب خلينا نعمل هاي store لأن بعرف شو هي، وشايف هاي برضو بجوز ما احتاجها. هيك صار عندي two slots فاضيات، خليهم فاضيات. تعال، مفروض هاي؟ لا. طب المفروض هاي. اوه بس شوف فيها اسلحة، قنبلة. والله الوضع لوز. فيش تاني؟ طيب خليني اخبيها القنبلة، في ايام سودة جاية لانها. شو عندي كمان هون؟ انا ما دخلتش من هذا الباب. والله انا عرفت وين انا. انا طلعت من هون. كله بلف على بعضه. هات هاي، هاتها. خلينا احطها بالصندوق. طيب هاي، هاي store. خلينا افقعها save كمان مرة. يلا روحي كبير. طيب انا جيت هون، هون ما جيتش. ايه انا اللي بفتحه. حلو، ما ضلش اشي هون. خش علي هون. والله عامل لي حالك ميت. نلعب مع بعض بالحارة ما احنا. خليهم بعدين برجع لهم. اوه كمان قنبلة، nice. طب معي ال shotgun، وهذا برضو طلع shotgun ولا طلق عادي؟ طب فيش وسع. مالك عم تترقوص؟ ايه ولك بموتش هاد. لكني حاططها hard وانا مش عارف. لا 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 لا. ايش مين يا زلمة؟ بتموتش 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 بتموتش. ايه بتموتش بتموتش. وين بدي بالبازوكا. موت موت موت. هلكني. والله معيش وسعة. استنى، في اشي ممكن ارميه؟ لا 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 لا، كلهم اهم. طلع shotgun ممكن بديش اياه، بس عندي طلق كثير لمسدس. طيب okay خلصت هون، خلصت هون، هسا خش علي هون. سامع صوت حدا. والله هذا عايش؟ لا ميت. يا زلمة ليش ما بتموت؟ موت موت. ايه موت. بالعافية لا يموتوا. شو هذا الخرطوم؟ طب لشو بدي اياه؟ اقدر اعمله combine مع ايش تاني؟ فيش اشي بقدر اعمله combine معه. Discard، شو اضحي؟ يلا discard. شو بدي اسوي؟ شكل الخرطوم مهم. بس استنى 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 استنى، بركي هون في save، في save، فيش save، في save، فيش save، فيش save. ايوه. اكيد راح اخده يعني، بس استنى محل شو اخده؟ هذا لو احطه هون بتعباش محل ما انا بدي الطلق تاعه، هي عندي طلق لإله. طيب خليك هون، بدي مكان اسيف بعدين باخذك. هذا السبراي تاع ال heal. وهي قنبلة، قنبلة فوق قنبلة بتتاخد. اها بتتاخد. طلع معيش وسعة، لازم اروح افضي اسيب بعدين ارد اطلع. وهذا الخرطوم لازم ارجع اخده اتوقع. This must be the subway company's offices. طيب نسلخ use. دقيقة بس، 1 minute. Let's go. طلع shotgun. طب معيش shotgun، لازم اروح اعبيه. ايش هذا؟ Manual. Okay, subway power usage. Okay، مش اشي مهم او اشي مهم وما فهمت منيح، عادي يعني نفس الشي. ايش في هون؟ بالله جد انا سألتها ايش في هون، هي جاوبتني nothing. بتعرفوا شو؟ بدي ارجع اعملكم live ل Resident Evil 7، كثير حبيت هذيك اللعبة، وهي كثير حلوة سفاحة، بس هذيك يا اخي اول Resident Evil بعملوها غريبة هيك، يعني مش مدينة وقصص وحركات، خلص بيت واحد كل الرعب بكون فيه. انا اول مرة باجي هون. Yes اول مرة. لا مش اول مرة، هذا طخيته هذا لعبة. انا بس بدي ارجع مكان ال save، خزن لي كم من شغلة. يا حبيبي انا كثير رجعت. استنى اشوف ال map. انا وين؟ انا هون. طيب okay. طيب هلا تذكرت. تعرفوا شو الخرطوم عشان احطه بتاعت ال fire عند النار هناك. لا بدي اياه، بحتاجه. روح جيب لي الخرطوم. قا هون. هون في نار كان لازم اطفيها عشان امشي. هلا تذكرت. هاتوا هاتوا بدل اي اشي حتى من كثر ما هو مهم. طب خلص بديش طلق shotgun، في كثير اصلا، وعبين ما اخذ ال shotgun. Discard، فكني منك. هات البربيش، يلا روح يا كبير. في هون خلصتها. في هداك الشارع لازم اطفيه عشان امشي منه. okay فيش مكان، فيش مكان، فيش مكان. هون في طريق مختصر المفروض. استنى، انا جيت، لو اني جيت من هنا. okay من هون اسرع طريق. هي هاي اسرع طريق. في group عماله بيجيني عليه كثير مسجات، فبدي اعمله silent، زهقت منه. طيب بس خليني اعمله silent عشان اعرف اكمل لعب. اي silent. مزعج سيف. وين mute notification for 8 hours. يلا هلا هون النار اللي بدي اطفيها. ايوه ايوه. بس ايش؟ يستر عليك. ما بدي. اها واخيرا مكان لل save. بديش هذا، بديش هاد، بديش هاد. ارفع لي هاد، ارفع لي هاد. هيك لازم افضي عشان اعرف اخذ براحتي. هذا معي واحد اخوه ولا مش نفسه؟ لا نفسه. خليني اخزنه. طيب store. بدي تزويدات ارواح مبدئيا عشان بعد شوي رح اكل ضرب لا اشبع. هاي save لي اياها. هيك لازم على فكرة اعمل، افضي كل شي عشان بس الاقي اشي بوجهي اقدر اخده. نرجع save. يلا اللي بعده. يا اخوان اللي بتابعوني تنسوش follow، follow لل page تاعتي، ادعموني، خليني اعمل لايفات اكثر ب games زي هيك، وحتى بلعب games ثانية، ببجي، فورتنايت، روكيت لي، اشياء كثير يعني. فادعموني، follow للصفحة و subscribe على اليوتيوب، الرابط موجود عندكم بالفيديو. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not infected. No, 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 wait, please! What the fuck? عيب عيب. He might have been infected. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS, killing your own people? He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. ايش قصدك ولا؟ بلعب احسن منك، تعال. اوه راكون سيتي. رجع يفضي لي طلق ال shotgun لأن ما عنديش طلق shotgun. save كمان مرة بعد ما شفت المخلوق الفضائي اللي شعره أبيض اللي مفكر حاله بيلعب أحسن مني، ولا رايح أخردقه أنا أصلا. تعال جاي، ولو ولو تعال جاي، وين رحت؟ شلف. طيب حلو، فيش حدا عايش ولا ميت؟ اعترف ميت. طيب حلو حلو. طيب يا اخوان ادعموني ب follow رجاء، دعموني الصفحة تكبر والعيلة تكبر فيكم، و يعني نسوي اجواء حلوة و games حلوة. طبعا انا بعشق شيء اسمه رعب، كافلام ك games، ممكن لقدام حتى اعمل مش بس games رعب، نحضر فيلم كلنا اونلاين اذا بزبط على ال live، وبنسوي reactions عليه، يعني نحضره كلنا سوا وتشوفوا الخرعات على اصولها. الله يستر. شو؟ okay okay، انا حاسس نص الكلام ممسوح اصلا. طيب okay، طبعا انا بقول لكم okay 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 وانا يعني مش فاهم اشي، بس انه okay. على اللي بعد. لا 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 لا، يستر عليك. وصار في كلاب باللعبة يا اخوان، شو التطور هذا؟ يعني سووا لي دعاية قبل ما تدخلوا علي كلاب. مت يا كلب، مت مت. لا هذا شرطي حرام، يلا مات. دخلوا علي كلاب بدون لا حم ولا دستور. في كأنه هون حدا. لا فيش حدا. طب ما بصير احط البازوكا هون؟ هون هون بدي احطها. لازم اكبس هون عشان افتح البازوكا. طب حطوا لي اياها هون يا اخي، ارحموني شوي. شو هاد داخل جوا الباص السيارة؟ حلو. هاي الباب فيش حدا، ما فيش حاجة تيجي كده. والله سامع صوت رجلين. هيا مت مت. في واحد قريب، في واحد قريب، في واحد قريب. طيب هات لنشوف. لا مش هذا، مش هذا، هذا. Handgun. اعمل لي لهدول تنتين combine عشان ما ياخدوش مكان. طيب هيك صفى معي 3 slot. Okay. تزويدة تروح good، ممتاز. والله حاسس في حدا اهو. Nice nice. هاي كمان والله تخدموني خدمة العمر انتو. طب الطلق رجع لي اياه. اهم شي عندي تزويدة الروح، خلص بكفيني، عندي تزويدتين روح. ضل اشي اخده قبل ما اعمل save. Okay ما ضل اشي، خلص خلينا نرجع save. Save. Okay let's go. والله فكرته راس حدا. ايش هذا القرف؟ شو هذا؟ والله شكله فيه وحش محترم هون، يعني اشي مزوج. لا القرف. طيب في تزويدات روح، انا هيك بنبسط. طالما حاطين لي تزويدتين روح انا متأكد في وحش قد الدنيا راح يطلع لي بعد شوي. طب اشوف شو في هناك بالاول. حسيت في صوت رجلين، ما بعرف ليه. طبعا انا السماعات اللي راح اجيبه اخرتي مع اللعبة، من كل الجهات سامع الصوت، يعني الخرعة باكلها 10 والحمد لله. افتح كبير. بقول ليش معطيني بازوكا ده الاشكال هاي يا حبيبي، يا ايش بلعب لسه قتلتها تمزح. ايش في؟ طب ايش اسوي؟ طب ايش اعبي روحي؟ شو هاد؟ طب اروح من وين؟ اي اي هي تزويدة روح. بقول لكم لما يحطوا لي تزويدات ارواح يكونوا فاهمين شو بحطوا. طب روحي بنقص danger. okay لو ازود خليني اعمل combine بين هاي وهاي بعدين ازودها. اوه okay، بس كان لازم ازود روحي عشان يروح السم من جوا. خف عقلي، فكرت لازم اقعد ادور على دواء هسه. انسى معبيين تزويدات ارواح. والله شكلي راح احتاج ضعفهم انا. طب والله ما حكيت لك تطلعي، صورتي طالعة. خلينا نشيك تحت بركي في اشي. يلا هي طلق، مش غلط انه طلعنا. وهي مع هذا الصوت في وحش اخو محترم جنبي. يا حبيبي على الاصوات. وين انا؟ فيش حدا، فيش حدا. انا مبسوط انه فيش حدا، مش ضروري اكل لي خرع عشان احس انه في حدا. في لعاب بنزل من هون قاعد. اوه حبيبي. ما في من هون طلعة. هوب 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 هوب. في كمان واحد، في كمان واحد، في كمان واحد. طخ. لعن تبا. لا هذا كيف لو معي بس مسدس بودع. طيب هدول 2 من 4، ضايل لي كمان 2. المفروض انه من هون. يا اخي شو اللعاب هذا اللي بنزل؟ هاي سويتها؟ لا هاي ما سويتها، نازلة لتحت، المفروض تكون مرفوعة لفوق زي هاي. احنا انتبهت لها. لا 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 لا، سويها سويها. في لا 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 يا حبيبي موت. يي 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 ولك عبي عبي عبي، الله يغسل اليهود. عبي وين راح؟ والله كان هون يا اخوان، مش شفتوه مع هاي هاي. طيب يا باي. ايش في؟ ضايل واحدة المفروض هيك، يا رب تكون هون واخلص، يا رب تكون هون واخلص. مش هون؟ لا ما بصيرش اطلع هون، هون برجع وين ما كنت اول اشي. رد فوت رد فوت، ضايل وحدة. لا مش هاي، ضايل وحدة. وين الوحدة هاي؟ هاي ها ضايل هاي، هاي اخر وحدة. واللعاب يتساقط من السقف. done. يلا ايش في هون؟ جيت هون قبل شوي بس حاسس في حدا. لا فيش حدا. طب من وين اطلع هون السؤال؟ انا حاسس في 7000 مخرج، 7000 مدخل، مش مقصرين بالخريطة هم نهائيا. okay شكلي لازم اطلع من وين ما فتت، اللي هو من هون. يا زلمة يقطع شرك خرعت. يا زلمة بكفي بكفي يا باي، زود روحك زود روحك، بلاش هلا اتوفى. زود كمان وحدة. وينه؟ ولك وينه؟ ايوه هاي ولك تعبيش، مش وقت تعبايتك. يقطع شرك يقطع شرك. يا طيب خذ واحدة بس، واحدة، لا بس واحدة. ايوه ابزق ابزق، راجع استفرغ. انا اكتشفت هذا السم اذا بتركه المصيبة بتكمن اني انا اتركه، لانه بضل ينقص من روحي. هيك من بعيد يطلعون، مش الاقيك فوق راسي مرة واحدة. استر عليك. واخيرا اتوقع اني لازم ارجع، فيش غير هيك. لا لازم اروح من هون. اها حلو، لل power switch. خش علي بالزاكي والطيب. موت موت يا ايوه. Sorry بس بعتت message. Okay خلصت من هون. هلا خلينا نشوف الوضع كيف هون. في عندي save، خليني اسيف بما اني خلصت. اها 8. شو بدي؟ والله بدي تزويدات روح رجالي هاي، يعني عقد ما اعطوني تزويدات روح عقد ما استخدمتهم كلهم ما وفرتش. First aid، في اشي اقوى منها عندي؟ لا والله فيش اشي اقوى. طب ما عنديش غيرهم، خلص خليني اخذها، لانه حاسس في مصايب، في مصايب المفروض اني ارجع من هون. يعني بجوز فتحوا لي باب ولا اشي منها وقعت، بس يا خوفي يكون الوحش الكبير اللي طلع. طيب طب فيش غير من هون. في حدا، في حدا. هذا الصوت بيعني انه في كتير، حتى مش واحد بس، في مجموعة وحوش حوالي. يا اخوان والله في اصوات. هي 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 بتلكم بتلكم، في ناس، في صعاليق حوالي. موت. طيب فتحنا هدول كلهم وهي شغلناها. لما وقع المفروض يفتح لي اشي، شو اللي فتح لي اياه؟ الله اعلم. والله رجعت طلعت من هون، معناته الطريق مش من هون نهائيا، مش من هون. لفيتها كاملة هاي، خلصتها. طيب معناته لا، لازم اطلع مكان تاني. اخوان لعبة جديدة فانا ما عمري لعبتها، وحتى ناس منزلين عنها قليل جدا، فاعذروني. اها. Restored power to the subway. Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices. Right. I think I know the building. Really? Way to go, partner. One step ahead. Not your partner. يا اخوان انا مبدئيا خلصت session كاملة، اعطوني بس 5 دقايق ريح وراجع لكم كمل. okay 5 دقايق، 5 دقايق وراجع. وتنسوش تعملوا follow و subscribe لصفحة اليوتيوب. Yes, thank you for watching. هينا راجع. يعطيك العافية إخوان. مبدئيا بدي أطير أتغدى وأظبط وضعي وبرد برجع لكم. راح أفتح live جديد، فاعملوا follow للصفحة عشان بس أرجع في ال live تقدروا ترجعوا تشوفوا ال live تاعي. فارجعوا فوتوا على ال live الجديد. Peace.